بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد، وبعد. فقد انتهينا في اللقاء السابق إلى أن الله سبحانه وتعالى حين يريد أن يجلي أمرا قد يكون فيه غموض على بعض الأذهان يشرحه بمثل معروف محس حتى يتضح الأمر في ذهن سامعه اتضاح من يحسه لا من يعقله. فقلنا أن الحق سبحانه وتعالى ضرب للمنافقين في كتابه مثلين، مثلهم كمثل الذي استوقد نارا، والآية التي بعدها أو مثلهم كمثل ذوي صيب أو كصيب من السماء. فهنا مثلان، حين يأتي الله بالمثل قلنا المثل والمثل هما الشبه والشبه، شيء غامض على ذهن السامع يجليه المتكلم بشيء معروف له، شيء معقول والمعقولات أخفى من المحسات يجليه المتكلم بشيء محسوس. يبقى المثل يأتي لماذا؟ ليجلي لك أمرا غامضا، هو إن كان أمر محس إنما ما بتقعش العين عليه، نجيب أمر محس تقع العين عليه خلاص، أو أمر معقول مع إيه؟ معنوي وبدنا نبرزه في صورة الإيه؟ في صورة المحس. الحق سبحانه وتعالى قمة اليقين الإيماني وحدانية الله، مش كده؟ يوم ربنا لما يحب يجليها لنا اللي هي القمة الإيمانية يقول إيه؟ ضرب الله رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان؟ ايه يعني؟ يريد الحق ان يبين لنا حلاوة الايمان بإله واحد. قال انا هضرب لكم مثل، فيه رجل عبد له شركاء ملكينه ملكه 10، ويا ليت الشركاء متفقين، انما الشركاء ايه؟ مختلفين. ورجل تاني عبد لواحد بس، ان هو اللي يبقى مرتاح. ليه؟ لأنه مرهون بأمر واحد ونهي واحد وانفعال واحد وإرضاء واحد، إنما التانيين اللي الشركاء ويا ريتهم متفقين، ده لو كانوا متفقين كان هيبقى بينهم لكل واحد منهم هوى متسالم مع الآخر، إنما فما بالك إن كانوا مختلفين بقى، ده يقول له تعالى وده يقول له روح وده يقول له عايز وده يقول له اتبدد العبد. فكأن الله يريد أن يجلي قمة اليقين الإيماني في وحدانية الإله بإيه؟ بإنه الواحد عبد مملوك ل10، أدي الشركاء، وواحد عبد مملوك لواحد، هل هم سواء؟ كل عاقل يقول لا. إذن فإيماني بإله واحد مريح ليا ولا لا؟ مريح ليا أوي، مش كده؟ ويجي يمثل مثل آخر في الصفة، الله نور السماوات والأرض، مش كده؟ مثل نوره. ما هو أنا أصل بقى النور ده مش شايف يعني الإشعاع بتاعه نازل، يبقى بده يوضحوا لي بحاجة محسوسة. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا إيه ولا غربية. الله، مثل نوره، مثل نوره بده يديني أكن نوره ده غامض عليا، فبده يعرفوا لي بحاجة محسوسة. يقول أنت تعرف حاجة اسمها الطاقة؟ أيوة عارف الطاقة اللي هي إيه؟ اللي بتبقى في البيت زي دي كده غير نافذة، يعني الشباك نافذ، الطاقة بتبقى ايه؟ فجوة بس مسدودة، وكنا نحط فيها قديم برضو زي كده نحط فيها الايه؟ اللمبة زمان. الطاقة دي اسمها مشكاة، المشكاة بنحط فيها الايه؟ المصباح.
يبقى مش قلنا الأوضة، مش قلنا المصباح في أوضة، لا، مش طاقة صغيرة كده وفيها مصباح، الحيز ضيق. والمصباح ده في قلب الايه؟ الحيز الضيق ده، غير ما يكون في الأوضة، يبقى إذا النور يبقى أشمل للحيز الضيق. كلام على الأول. المصباح ده مش عادي، المصباح فيه زجاجة، لأن لما يكون المصباح مش في غير زجاجة، ياخد الهواء يجيله من كل ايه؟ يقوم يديله طاقة إحراق تطلع بتاع صاروخ دخان طول كده، والضوء يبقى مش محصور. المصباح فيه زجاجة، الزجاجة عملت ايه؟ حصلت الهواء وخلت الهواء بس اللي يدخل كده من تحت على قد الاحتراق، ولذلك ما يبقاش له ايه؟ دخان صافي. وكمان الزجاجة بس مش كده، برضه بتعكس الايه؟ الضوء، الأشعة. والزجاجة مش عادية، ده الزجاجة كأنها كوكب دري. الله، شوف الترقيات، حيز ضيق ومصباح غير عادي لأنه في زجاجة، وعرفنا الزجاجة بتعمل ايه. والزجاجة مش عادية، كأنها كوكب دري، أي هي مضيئة بذاتها. الزجاجة نفسها مضيئة زي الكوكب الدري، مش كده؟ وبقى كل دي الصفات. وبعدين نسمع كمان كأنها كوكب دري يوقد من ايه؟ من شجرة مباركة زيتونة، زيت زيتون، مش زيت قطن ولا بتاع، ده زيت زيتون. وزيت زيتون معتدل المزاج، لأنه لا من بيئة شرقية ولا من بيئة غربية، لأن دي يبقى لها تأثير ودي يبقى لها ايه؟ تأثير. يعني مزاجه معتدل، يطلع الضوء ايه؟ الضوء صافي. يا جدعان، بقى هو بده يديني نور الله ولا مثله بس؟ ده مثل. وما دام يقول المثل ما هوش هو مثل، مش هو، يبقى أيترك في الحيز الضيق شيء مظلم؟ كذلك نور الله للسماوات والأرض، مثل نور الله للسماوات والأرض كهذا المثل. يبقى جاب لي مثل ايه؟ محسوس، علشان يديني الأمر الغامض عليها دي بإيه؟ ولذلك ربنا لما حب يدينا صورة للجنة اللي غيبية عنه، يقول مثل الجنة التي وعد، مش الجنة، ما هيش الجنة، قال ايه؟ مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير ايه؟ غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير. ما هيش الجنة دي، ده مثل، ده انا بقربها لكم مما ما تعرفون. ليه؟ ما يمكنش يكون الا كده. انما يديني الجنة ازاي؟ اذا كانت الجنة فيها ما لا عين رأت ولا اذن ولا خطر. الله، طب ما دام فيها الحاجات دي هجيب لها الفاظ من لغة فين؟ اللغة انما تضع الفاظا لما ايه؟ رؤى او لما سمع او لما خطر. فاذا كان هذا غير موجود لا يوجد لها اسماء في ايه؟ في اللغة. امال بقى لما يحب يقول لنا ايه بقى؟ يبقى مثل، مش كده؟ ولذلك القرآن بيقول ايه؟ فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين. طب ما دامت لا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين، ايوجد الفاظ لما لا نعلم؟ لا، ما يوجدش الفاظ. طب لما يحب يديني صورة لما لا نعلم، يقول دي مش هي، ده مثل. وحتى لما يدي المثل ينقيه من الشوائب التي في الدنيا. والمثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن، نفى عنه الشيء اللي احنا نكرهه في المية، لأن العربي كان زمان السماء تمطر وبعدين القيعان تاخد شوية مية وتحتفظ به، يظلون يشربون منها إلى أن إيه؟ لكن ما فيش غيرها. يبقى آفتها أنها إيه؟ آسنة. يقول هي مية بس ما فيها إيه؟ بينفي الكدر التي نشاهدها في مائنا. وأنهار من لبن لم يتغير طعمه. كانوا لما يجوا الإبل يقوموا ياخدوا اللبن ويحطوه يقعدوا ياكلوا منه، وبعدين يبتدي إيه؟ يتغير، مضطرين ياكلوه. قال لهم هيبقى فيها لبن بس ما فيش فيه الحكاية دي، زي المية ما فيهاش آسن برضو اللبن ما فيش إيه؟ وأنهار من خمر، بس اسمع، خمر لذة للشاربين. أرأيت خمرا يلتز منها الشارب؟
بقى يمسك كاس الخمر كده كما تشرب انت كاس الليمون كده ولا كاس المانجا وتقعد تمزمز فيه وانت مبسوط. ده بيدلقوا ببقه كده، نشوفهم في الافلام ساعه ما يجي يمسك البتاع بده يقلل مسافه مرور الجرعه على مذاقاته، لان مذاقاتها وحشه. فبقول لك لا، دي خمر الاخره لذه للشاربين، يعني تقعد ايه تمزمز كده. وايضا لا فيها غول، ما تغتلش العقول. يبقى برضه جاب المثل بس ايه، نظف المثل كمان. وعسل مصفى، كان العسل بيجيبوه من الجبل يطلع فيه زلط ويطلع فيه رمل ويطلع فيه مش عارف ايه وبتاع، ويبقى افتوا ان فيه الايه الحاجه دي، يقول ايه ده مصفى عسل ايه، ما فيش فيه الايه الشوائب اللي انتوا بتتضايقوا منها دي. الله، اذا بده يديني المتعه من جنس ما اتصور، ولكن بلا شوائب ما اتصور، بلا شوائب. ولذلك ايه يقول لك السدر دي النبق، شجره النبق دي يمكن انت تقول ايه يعني نبق دي، ايه يعني النبق اللي بيمتن بيه الله انه في الجنه نبق يقول لك النبقه دي عند العرب هناك في الصحراء، يا سلام على اللي عنده شجره نبق. بس آفتها ان فيها شوك، يجي يقطف البتاع كده يقول لك وسدر مخضوض، يعني انا مقطع الشوك بتاعه. الله سدر ايه مخضوض، انا مقطع الشوك بتاعه. يعني اذا عمال بيديني المثل، اذا لا يعطيني الجنه ولكن يعطيني مثل الجنه. ليه بيديني مثلها؟ لان الجنه ما دام يقول الله فيها فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين، نقول ما دامنا لا نعلم ما اخفي لنا من قرة اعين، وما دام الرسول يشرح هذا بقوله فيها ما لا عين رأت ولا اذن ولا خطر على قلب بشر، يبقى من المنطق ان لا يوجد لفظ في لغتنا يعبر عن نعيم الجنة. فاذا اراد الحق ان يقربها لنا يقوم يقربها لنا ايه بمثل. يبقى اذا كلمه مثل عرفنا المثل ياتي لايه، لتوضيح شيء غامض بشيء جلي، لتوضيح شيء عقلي معنوي بشيء ايه بشيء محس ظاهر كده. وقد يكون المثل شائعا، شاع في استعماله في الناس وفشى في الالسنه. نقول ما دام فشى في الالسنه بقى واستعملناه كلنا، يبقى ده اسمه ايه مثل، اسمه ايه مثل. والامثال ايه والامثال لا تغير. يبقى اذا قول الله سبحانه وتعالى بعد كلامه عن المنافقين مثلهم اراد ان يوضح امرهم واضطرابهم وارجحتهم وذبذبتهم باستقبال منهج الله اعلانا بالسنتهم ونكرانا بقلوبهم. قال ايه مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. معنى استوقد يعني ايه؟ استوقد يعني طلب ان يوقد، عالج ان توقد. الذي يعالج ان توقد نار مش يبقى له غرض في النار؟ ايوه. امال ليه يعني؟ يبقى هو الذي طلب ان توقد، مش كده؟ وبعدين اضاءت فلما ايه لما اضاءت كان ما دام انت اللي طالب، انت اللي ايه انت اللي طالب، وما دام انت اللي طالب كان يجب ان تحترم طلبك. بقى لما تيجي يبقى كأنهم كانوا في حيرتهم الأولى يتطلبون كما يسمعوا من اليهود أن نبيا سيأتي وإلى آخره، بيسمعوا من اليهود كده. كان المفروض إيه؟ أنهم بمجرد ما يجي يقبلوا عليه. أم قال لا، هم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا، خلاص. فلما أضاءت ما حوله وجات له النار وادته بقى الإشعاع، ايه اللي حصل؟ كان المفروض ان يستجيب، ده هو اللي طالب. فلما اضاءت ايه يمشوا. وبعدين الحق سبحانه وتعالى بيصور لنا انهم لما نافقوا ذهب الله ايه بنورهم. بقى هم اللي استوقدوا النار. كان المفروض ان يحترموا نتيجة الاستيقاد، لان الاستيقاد معناه الطلب من نفسك. وكونك انت تطلب الشيء من نفسك وبعد ذلك يجي لك ثم تنصرف عنه، يبقى الفساد في ذاتك. يبقى انت ما انتش على ترة واحدة من استقامة نفسيتك. كان الاصول انك انت تنسجم. وبعدين مشوا قاموا هم ما قبلوش الايه
المسألة دي. ساعة ما قبلوش المسألة دي ايه اللي يعمل كده؟ ذهب الله بنورهم. شوفوا الدقة بقى، لو نظرت إلى أسلوب الآية تجد هنا ألفاظ معطاة، فلما أضاءت ما حوله ذهب الله. كان الأصول يقول إيه؟ بضوئهم، مش هي أضاءت؟ ذهب الله بإيه؟ بضوئهم. بقى لما استوقدوا كان المفروض عليهم أن يحترموا نتيجة ما طلبوه هم أنفسهم، إلا أنهم لم يحترموا لفساد في طباعهم ومرض في نفوسهم. فماذا صنع الله بهم؟ ذهب الله. أضاءت يبقى ذهب الله بإيه؟ بضوئهم. لا شو الدقة بقى؟ ذهب الله بإيه؟ بنورهم. ليه؟ إيه الضوء وإيه النور؟ اقرأوا إن شئتم قول الله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا. الضوء ده أقوى من النور، أقوى من النور. والضوء ده ما يجيش إلا من إشعاع ذاتي. الشمس ذاتية الإضاءة، القمر مش ذاتية الإضاءة، ده بيستقبل ويعكس، يدي نور بس، يدي نور. انت قبل الشمس ما تطلع تلتفت تلاقي نور في الكون ولا لا؟ ايوه. لكن الضوء ما جاش لسه. وبعدين الضوء يجي. يمكن لو قال ذهب الله بضوئهم يعني ابقى لهم نورا. ده المصدر نفسه امتنع. ويبقى ذهب الله بنورهم يعني الضوء من باب اولى، لان الضوء اقوى. يبقى لما اقول ذهب الله بنورهم يعني ما عندهمش ضوء كمان. طبعا ما يمكنش. ما هو احنا لما نيجي في الحته بتاعت بين الفجر وبين الايه طلوع الشمس يبقى عندنا شويه ايه نور، لا نور، انما الضوء لسه ما ايه. طب لما ننفي، لو نفينا الضوء يمكن في الحته اللي هي قبل الشمس ما تطلع كده يبقى في شويه نور برضه شايفين بعض. لكن لما ننفي نور يبقى ما فيش الا حندس الظلمه بقى، ما فيش الا ايه. ولذلك كان منطقي ان نقول وتركهم ايه في ظلمات لا يبصرون، في ظلمات لا يبصرون. يبقى اذن هم اللي جنوا على نفسهم، هم الذين طلبوا استوقدوا، وبعد ذلك جاءت لهم الايه، نارت لهم النار. فلما انارت لهم النار ايه اللي حصل؟ فساد اذواقهم وفساد طباعهم، او ما يترتب على ذلك من سيادة من يكرهون، او من سيادة الطارئ على السيادة وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم. لانكم تعلمون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المدينة وهم يعني ينظمون العقود ليجعلوها في تاج ابن أبي عشان يعملوه ملك. فلما جت المدينة فوجئت باستقبال رسول الله، شغلوا عن تنصيب الملك. يبقى اذن الافه اللي جت لشيخ المنافقين جت له من ايه؟ لا، من انه مجيء رسول الله فوت عليه ان يكون ملكا. كانوا هيعملوه ملك، وبعدين مجيء رسول الله وشغل الانصار والمدينه والى اخره شغلوا عن الايه؟ عن المساله دي. فلازم تظل في نفسه ايه؟ الحقد. يوم لما حصل بقى كده وفوت عليه هذه الفائدة يبقى الحقد يجي في ايه؟ يجي في قلبه. أم ذهب الله بايه؟ وتركهم في ظلمات. ما قالش في ظلمة، لا في ظلمات. ظلمات دي يعني متعددة، ظلمات متعددة ولا ظلمات متركبة؟ لأن في فرق بين ظلمة متعددة، من هنا ظلمة ومن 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 هنا ظلمة، ظلمة الحيرة، ظلمة الاضطراب، ظلمة الحقد، ظلمة الحسد، ظلمة التمزق النفسي اللي هم عايشين فيه، ظلمات. كل حاجة ظلمة، أو هي ظلمات مركبة، يعني ظلمة في ظلمة. ظلمة في إيه؟ أنتوا لما تيجوا مثلا تقرؤون مثلا ظلا ظليلا، ظل ظليل، الظل نفسه مظلل. الظل نفسه
ليه انت بترتاح تحت الشجره غير تحت شمسيه؟ لأن الشجرة مركبة. الورقه دي مضلله دي، ودي مضلله دي، ودي مضلله دي، ودي مضلله دي، فكأن كل ورقه مستظله في ظل. تبقى تعمل ايه؟ تعمل زي تكييف، تنبسط انت قاعد تحت الشجره ولا تدرك سر انبساطك. انما لما تكون قاعد تحت شمسيه تلتفت تلاقي الشمسيه عكست شويه اشعه وبعدين غلبت عليك وبعدين ابتدات تتعب لانها يبقى ظل ظليل. يعني ايه؟ الظل الذي يظلك هو في ذاته مظلل بسواه، يبقى في ظل مركب زي اللي بيعملوه دلوقتي في بعض الخيام، تكييف يعني يعملها من ايه؟ من طبقتين او من ثلاثه او الى اخره، علشان يعني ايه؟ يعملها زي التكييف تحوش فادي معنى ظل ظليل، يعني الظل نفسه ايه؟ مظلل. ولذلك يجب اننا نتنبه الى ان اساليب القران يعني بعض الناس ياخذ الفهم السطحي فيه. نقول له انا عايز تاخذ القران على ان المتكلم الله، على ان المتكلم هو الله. يبقى ما تاخدهاش بس بمقاييس مين؟ بمقاييس لغتك. ولذلك يقول لك ايه؟ اذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. طب ده الحجاب ده هو الساتر. يقول لك مستورا يعني ساترا، استعمل اسم المفعول مقام اسم الايه؟ والاصل حجاب ساتر. حجاب هي ساتر، تبقى ما تجيش ساتر وياها يا اخي. ساترا ساترا، ده حجاب بده ربنا يقول لك ان الحجاب جامد قوي، ده الحجاب نفسه مستور بشيء اخر. الله. يبقى يجب ان يعدلهم فهم معطيات الالفاظ. جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالاخره ايه؟ حجابا ايه؟ مستورا. يقول لك مستورا اسم مفعول، نعم صح، برافو. وهي في معنى اسم الفاعل، ويبقى المعنى على ايه يا سيدي كده؟ حجابا ساترا. قال طب ما هو الحجاب اصله ساتر، ما يعني ما تليقش كده بالله. يفرض انها تفوت عليك انت يا بشر وتقولها ونفوتها لك ونبلعها، انما دي كلام ربنا. ده يريد ان يجعل الحجاب صفيقا، فقال لك الحجاب اللي هو ساتر بينه وبينهم نفس الحجاب ده مستور ايضا، يبقى اسمه حجاب ايه؟ ومن العجيب اننا في العصر الحاضر لما ارتقينا عملنا العمليه دي. انظر للستاير لما يعملوه، الستاره لما يعملوا الستاير يعملها من كم؟ علشان ستاره وتبقى مستوره بستاره ثانيه. الله. تبقى عرفت حجاب مستور يعني ايه؟ حجاب مستور يعني نفس الحجاب له ايه؟ له زي ظل ايه؟ زي ظليل الظل نفسه مظلل عشان يديني تكييف. مفهوم ولا لا؟ يجي يقول لك ايه؟ انه كان وعده، وعد مين؟ وعد الله. وعده ايه؟ آتيا. يعني ما دام يعد يبقى الوعد ايه؟ لكن هو ما قالش كده. انه كان وعده مأتيا، مش آتيا، ده مأتي. طب مأتي يبقى مين الآتي؟ يقول لك مأتيا اسم مفعول، وبرضه حطوا مطرح اسم ايه؟ الفاعل، والاصل ان وعده ان ايه؟ انه كان وعده آتيا. نقول له برضه ما فهمتش قوي. ده يريد ان وعد الله يلح في طلبك، يلح في طلبك، ده يبقى آتيا، وأنت تلح في طلبه بعملك، بالعمل بتاعك، كأنك ايه؟ كأنك كده رايح له. وهل الوعد هو المستفيد او الموعود هو المستفيد؟ يبقى نجعل الاتيان من جانب الموعود، لانه هو اللي هيستفيد. لان ايه يعني لما الوعد، ما حرص الوعد على ان ياتيك، انما حرصي انا لان انا اللي هستفيد بيه. يبقى وعده مأتيا، يعني مأتيا اسم مفعول، ما تقولش آتيا ابدا. زي ايه؟ زي حجابا ايه؟ زي حجابا ايه؟ مستورا، ما تقولش ساترا. مفهوم ولا لا؟ وتركهم في ظلمات لا يبصرون. انظر الى قول الله بعد ذلك، لان كلمة ظلمة نفي للنور.
النور ملوش دعوه بان تسمع، النور ملوش دعوه بانك تشم، النور ملوش دعوه بانك تلمس، النور بس قانون الايه؟ البصر. يبقى ساعد يقول ظلمه يبقى اللي امتنع ايه؟ البصر. وما دام امتنع البصر، والبصر هو الوسيله الناقله للعالم الخارجي الى العالم الايه؟ الداخلي، وهو آلة النظر في إبداعات الله في الكون. يقوم لما تمتنع منهم دي يبقى ايه اللي حصل منهم؟ مش هيعمل، لا يبقى لازم يقول ايه؟ صم بكم عمي فهم لا يرجعون. ليه؟ قال لك يا اخي لان الحق سبحانه وتعالى حينما قال والله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده، دي وسيله علم. افرض يا سيدي انهم في ظلمات وما يبصروش، انما ما دامت بقيت لهم آلة الادراك يمكن فيه امل انهم ايه؟ قال لك لا، افقدهم الامل في وسائل الادراك، افقدهم الامل في وسائل الادراك، لانهم صموا اذانهم عن سماع منهج الحق. خلاص، بكم فلم ينطقوا بالكلمة موائمة بما في قلوبهم، عمي لا ينظرون إلى آيات الله في الكون وقانون الإبداع وقانون الغاية وقانون السببية. يبقى وسائل انتهائهم إلى الهدى متعطلة عندهم. يبقى إذا ما فيش أمل، في تيئيس ولا ما فيش تيئيس؟ في تيئيس. يبقى صم بكم عمي فهم، أدي معنى قول الله فهم لا يرجعون. لا تظنوا أنهم سيعودون بما لهم من وسائل إدراكية اللي ربنا قال لا تعلمون شيئا وجعل. يمكن تقول دي ما دام موجودة يمكن، يقول لك لا، صم بكم مش هيرجعوا بقى. ليه؟ لأن وسائل الإدراك مش موجودة عندهم. يبقى ما دام وسائل الإدراك غير موجودة يبقى لا تطمعوا أن يعودوا إليكم فهم لا ايه؟ فهم لا يرجعون. جاء مثل آخر، أو كصيب من السماء. الصيب المطر، من صاب يصوب. الصيب. وإذا كان الصيب هو المطر، والمطر حين ينزله الله بينزل بالماء، والماء دي اللي به الايه؟ الحياه. وما دام الماء ده اللي به الحياه ربنا جايبه ليه ويا ما هو زي اللي استوقدوا نار. ما هو اللي استوقدوا نار كانوا بيطلبوا ايه؟ ضوءها عشان يمشوا كده ينتفعوا بها دفئا واسترشادا. برضه الماء اللي جاء للايه؟ الحياه. بس هم افسدوه، هم أفسدوها وخلطوا بها أشياء، هذه الأشياء لم يفرقوا بها بين ضر عاجل ونفع آجل. إيه يعني الحكاية دي؟ ما دام صيب يعني مطر، حين يقول الله كذا أو كذا مثلهم كمثل الذي استوقد أو كصيب، نقول أنت بالخيار تشبههم بالأولاني توضحها ولا تشبههم بالايه؟ بالتاني. كويس كده. ولما كان النور هو الهدايه التي تبصرك بمواقع الاشياء حتى تصير على بينه ولا تتعثر، الدين والمنهج كده. خلاص، فاللي هياخدها من ناحيه التبصير بالطريق ياخدها في النور، واللي هياخدها من ناحيه استبقاء الحياه يجيبها من الميه. يعني يا تاخدها من دي يا تاخدها من دي، او تاخدها من الاثنين زي ما قالوا العلماء. لما اقول لك جالس فلانا او فلانا، يا تجالس ده جايز، تجالس ده جايز، تجالسهم الاثنين يبقى جايز قوي، مش كده؟ او كصيب من السماء. الصيب اللي هو المطر، من صاب يصوب، من السماء يعني من السحاب، لأن السماء كل ما علاك. السماء كل ما علاك فأظلك نسميه إيه؟ نسميه إيه؟ سماء. وكل ما أقلك نسميه إيه؟
نسميه أرض. أو كصيب من السماء، يعني نازل من الإيه؟ من السماء. الصيب ده بينزل عشان إيه؟ عشان نشرب إحنا منه ونسقي منه أنعامنا ونسقي منه زروعنا، خلاص؟ ونلين به ما قسى ليسهل علينا أن نشكله. مش كده ولا لا؟ نلين به ما قسى ليسهل علينا اننا ايه؟ تشكيل. اننا نشكله زي ما احنا ايه؟ اذا فالماء فيه حياه. حياه لايه؟ حياه للجماد. تجيب الايه؟ الطين ولا التراب ولا اي حاجه وتعمل، وبعدين تقعد تشكل منه زي ما انت. اذا ففيه حياه للجماد، لان مش هتنتفع به الا اذا كان انخلط بالميه. وطراوة كل شيء بقدر ما فيه من المائية. طراوة كل شيء كده ولينته بقدر ما فيه من الايه؟ والنبات بقى الجماد بيحيا به، والنبات يحيا به، والحيوان يحيا به، والإنسان يحيا به. إذن فكل جنس من الأجناس له حياة مناسبة له، تبقى من الماء كل شيء حي. مش ضروري الحياة يعني الحركة اللي انت شايفها دي بس كده، لا، كل شيء مناسب ايه؟ مناسب له أي حياة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بكم في لقاء آخر لنستكمل المثل الثاني الذي ضربه الله للمنافقين، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.